من كل قلبي على وصول المقطع 180 ألف مشاهدة. أخ وأخت، أشكركم من كل قلبي وتفاعلكم بالقناة. يا أصدقائي، اليوم مقطعنا كيفية صنع بمبة رمضانية بمحتوى جديد وما مطروق على اليوتيوب، وهاي المحتوى بطريقتي. أتمنى يعجبكم وأثق بكم أني راح توصلون هذا المقطع وهواي مشاهدات وهواي لايكات، وما ظل شيء راح نطب 6000 على قناتي وقناتكم وجودكم إن شاء الله. خلينا ننتقل للخطوات. نجيب لنا كرتونة صغيرة ونقصها على شكل هلال أو هلالين. سوينا الهلال الأول والهلال الثاني والهلال الثالث والرابع، يكون عندنا 4. وكتبنا بالكراتين رمضان كريم. هسه نروح نجلدهن. جلدنا الكتابة وجلدنا الهلال، ذن الهلال 4. نجي نقعدهن بالبمبة، واحد يمنى واحد يسرى، وهاي هم كذلك. والكتابة خليها على صفحة. نستخدم سيليكوتين للعمل حتى تثبت الشغلة. بعدين نتيب الهلال بما يبس، بعدين نشيل التيب. هسه رتبناهن كلهن وراح نجربهن وياكم. مظهره كلش حلو ومرتب.